بغيت واحد شوية على مع الصورة. ارجع ارجع ارجع، خليها باش تبان التصويره. فين هو انا ديك التصويره؟ واش كلشي كيتضارب؟ فيلم يا بلاد. ارجع ارجع له ارجع له. اجينا وخذ تصاور. يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. انا تتواجد في واش كلشي كي ها؟ انا باقي وانا باقي تدخل وشوف. وراهم على علم بان الجمعية قامت واحد الوقفات استنكاريه امام قنصليه الجزائر بالرباط وبقنصليه السفارة بالرباط وبقنصليه الجزائر بمدينة الدار البيضاء، اللي طلع واحد العضو من الجمعية. حنا كنا وقفنا وكان طلع حيد رايه الجزائر، واحد التصفيقات حارة بعدا على هذا الشاب هذا اللي هو سميتو عدنان حميد. وهذا شرف ليا كبير اللي تنتواجد بعد وسط الملكيين الاحرار المغاربة الاحرار اللي عندهم غيره على البلاد ديالهم وعندهم غيره على الصحراء. وراه هذه واحد رسالة تواصل من الجداد ديالهم الابناء ديالهم اللي تتبقى هذيك الرسالة ديما ديال الصحراء، اللي ديما يبقاو دافعين على الصحراء وتيبقى ديما الدفاع ديالهم على الوحدة الترابيه. وشكرا. ومن وستظل مغربية والصحراء مغربية مغربية. ومن هذا المنبر بان تنصرح بان كاينين الاخوان ديالنا تيتواجدوا دابا بديار المهجر بايطاليا، بان في نفس النهار في نفس الوقت راه خارجين تيستنكروا بتصريحات السي بوتفليقه الله يهديه، بان حنا هذه رسالة خاصة، هذه رسالة خاصة بان الشعب المغربي ولا الشعب الجزائري فانهم الا شعب واحد، عندهم لغة واحدة ولهم دين واحد ولهم الله سبحانه وتعالى واحد. فان هاد المسؤولون ديالهم من جنرالات ديالهم ولا من السي بوتفليقه الرئيس ديالهم اللي تيبغي خلق الفتنة بين البلدين للتغطيه على نفسه، لان هذا السيد ما بغاش يصارح وما بغاش يواجه الشعب ديالو على الخزان اللي عطاهم الله وعلى البترول اللي عطاهم الله، تيبغي ديما يخلق لهم الفتنة. حنا الحمد لله حنا عندنا الله سبحانه وتعالى هو الخزان ديالنا والبترول ديالنا هو سيدنا الله ينصرو اللي الله سبحانه وتعالى نعمو على هذه البلاد. عاش الملك، عاش الملك. هذه البلاد الحمد لله شفتوا النعمة، حنا ما عندنا لا بترول لا والو، عندنا الله سبحانه وتعالى والقران وعندنا السيادة ديال البلاد. راه البلاد الحمد لله شفتوها مستقره وعايشين في ظل من البلدان الاخرين، حنا ما تنقصوش من البلاد الاخرين. الفرق بين هذه البلاد والبلاد الاخرين بان هذه البلاد لها رجال، اللي تيفرقوا بيضة يتعشوا بيضة 60 واحد، والغد اللي تتلقاهم واقفين على الوحدة الترابيه وعلى الدفاع عن الوحدة الترابيه. وتنشكر ومن هذا المنبر باني تنشكر الشرفاء والساكنات وجميع الجمعيات وجميع الفاعلين بمدينة بن قرير، لان تنعلن عليها اليوم، تنعلن عليها، وان شاء الله غادي نرجع باش نديروا لقاء باش واحد التواصلي باش نكيليزي لكم بان اصبحنا جمعيات مشتركة، بان جمعية الشباب ملكي لها فروع هنا وجمعيات هنا، بان عندنا هدف واحد وعندنا فرع واحد، وغنديروا ان شاء الله ليد بليد. عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك. وحنا عاش الملك كجمعية اقليم رحامنا وكجمعيه سندان وكمنتخبون وكفاعلين في هذه البلاد. كنحييو جمعية حركة الشباب الملكي، الحمد لله. شخصكم الكريم، الحمد لله. تنحييكم على الحمد لله. الشجاعة اللي تحليتيو بها الحمد لله. وصلتنا الاصداء ديالكم انكم هبطتوا العلم ديال الجزائر. إن شاء الله. بالفعل بغينا ان شاء الله نكونوا وقفه واحدة الحمد باش لله. نوصلوا واحد الرسالة الحمد قوية للجنرالات الجيش الجزائري، الحمد لله. نقولوا لهم اننا حنا كمغاربه الحمد لله. ما يمكنش نتخلاو ولو على الشبر من الصحراء المغربية. لله. قضية وجود، قضية بلد، قضية امه، قضية شعب، كلنا مجندون وراء صاحب الجلاله من اجل الوحدة الترابيه. وكنحييوك وفيكم الشجاعة الحمد لله. ديالكم، وان شاء الله المسيرة ديال اليوم ما هي غتكون الا غنكون معاكم إن شاء الله. أنا نمشي. مرحبا.